السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا موضوع مهم النهارده عايزين نتكلم عليه. قبل ما نتكلم عليه حاجة بس الصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وتدعو لإخواتنا في فلسطين اللهم انصرهم اللهم آمين. خلال الساعات اللي فاتت حصلت مناقشات مع وكيل أعمال حسين الشحات اللي هو أخوه، اللي كان في قبل كده قبل المونديال كان في عروض، قال لك إن في عروض متقدمة لحسين الشحات من أحد الأندية الخليجية. فالنادي الأهلي اتصل على وكيل أعمال حسين الشحات خلال الساعات اللي فاتت، وقال له فين العروض المتقدمة، ورينا العروض المتقدمة لحسين الشحات هيتم مناقشتها. تمام، هنشوف العرض المناسب للاعب وهيتم إبلاغك بيه بعد كأس العالم للأندية. فهنشوف الأيام الجاية تقول لنا إيه، وهنشوف موضوع حسين الشحات ده مكمل مع النادي الأهلي والّا مش مكمل. تمام. الخبر التاني معانا النهارده كان في اجتماع مع الجهاز الفني واللاعبين، والكابتن محمود حسن تريزيجيه النهارده اعتذر للاعبين وللجهاز الفني كله. تمام. أنا شايف إنها نقطة كويسة، وشايف إن إحنا نتقبل الاعتذار. اللاعب اعتذر مرتين، مرة بعد المباراة ومرة دلوقتي. اللاعب حس بالذنب وحس إن هو غلطان وشايل المسؤولية يعني. واحنا عارفين طبعا محمود حسن تريزيجيه لاعب كبير جدا، هو غلط تمام واللاعب اتأسف بدل مره اتنين. وانا شايف ان هو يشارك معانا في مباراه بالميراس القادمه عشان المباراه مهمه جدا واحنا محتاجين. تمام. ده واللي حصل في الاجتماع. الجهاز الفني اتكلم خوسيه روبيرو في الاجتماع، وقال لك الفرص اللي ضايعه دي احنا عايزين نركز على الفرص اللي ضايعه، ولام على حسين الشحات على الفرصه اللي ضاعت في اخر المباراه، وان هي ما كانش ينفع تضيع. تمام. والكلام على شويه حاجات بخصوص المباراه القادمه ضد نادي بالميراس. دي الموضوع التاني معانا. الموضوع التالت معانا ان في عرض متقدم لفيستون مايلي مهاجم نادي بيراميدز من نادي الفتح السعودي. العرض يصل إلى 1.5 مليون دولار، واللاعب عايز يمشي ومش عايز يكمل مع نادي بيراميدز. فاللاعب لو ما مشيش دلوقتي اللاعب ممكن يمشي مجانا في 2026 شهر 6. فهو مش حابب يقعد مع نادي بيراميدز تاني، وشايف ان هو يروح نادي تاني احسن. ده بوجهة نظر اللاعب. فأتمنى النادي الأهلي يكون عارف النقطة دي ويخش مفاوضات مع فيستون مايلي. طبعا احنا عارفين فيستون مايلي لاعب ممتاز جدا. وطبعا لو نجحنا في التعاقد معاه بديل لوسام ابو علي، فانت كده كده وسام ابو علي مش متاكد انت هيكمل معاك بعد كاس العالم للانديه ولا لا. فالنادي الاهلي اتمنى ان هو يكون عارف بالنقطه دي ويسنبض اللاعب.